يا عاشق الهادي وآل البيت صل عليهم برفيع الصوت. أعوذ بالله من الشيطان، بسم الإله الرحيم الرحمن، وأفضل الصلاة والسلام على الرسول سيد الأنام وآله الأطهار والكرام. بمولد الهادي لكم أبارك والفخر لي في حفلكم أشارك، أرفع أسمى آية التهاني إلى مقام صاحب الزمان، وللولي التهنئات أرفع، وللمراجع العدول أجمع، وللحضور نسوة رجالا شيبا شبابا فتية أطفالا، وللحضور نسوة رجالا شيبا شبابا فتية أطفالا، إلى محافل الكرام الآلي أعادنا الله بخير حالي، وأختم التقديم بالصلاة على رسول الله والهداة. أنا عاشق للنبي الرسول وحيدرة المرتضى والبتول، وللحسنين وزين العباد وباقر علم ينير العقول. أنا عاشق في خطى الصادق ومولاي موسى به أرتقي. أنا عاشق للإمام الرضا وأهوى الجواد التقي النقي، وعشق كبير بدمي جري لهادي الأئمة والعسكري، وللقائم المفتدى بيعتي وعهدي وعقدي مدى الأعصر. ذكرنا الرسول ذكرنا الهداة، منار القلوب وسر الحياة، ومن رام نيلا إلى المكرمات إذا ذكروا رفع الصلوات. نور الهادي هاي الليلة يتجلى، وكل شيع الفرح بعيونه يتلالى، وكل الدنيا ليه بزينة تتحلى، وينشد كل قلب بالبهجة موالة، والصوت الخفيف الليلة من قبله نبغي الصوت لجل الهادي يتعالى. يا الحاضر الماتم يا هلا وسهلا، بعلى الصوت صلى على النبي وآله.